دونك رايحين نبداو الشرح تاع الدرس الثاني تاع الدرس الثالث. وقبل رايحين اول حاجه خليتكم مع تمرين الدرس اللي فات. واش قلنا فيه؟ قلنا تخيل انك في بداية محرك البحث. هنا واش نقصدو؟ يعني قبل ما يجيو التحديثات هذيك الجديده تاع جوجل، قبل ما تجي تحديث باندا، تحديث بون جوين، تحديث هامين بيرد، تحديث helpful content، قبل ما يجيو هذا. وحبيت تذكري مقالة ولا مدونة بكا ديروا لي استراتيجية وخطة ولا خطة باش تتكيفوا مع تحديث باندا، بون جوين، هامينج بيرد و helpful content. القصد تاعي وش هو؟ أنا شرحت لكم المرة اللي فات أنه هذا التمرين بخصوص أنه تتخيلوا رواحكم جيتوا قبل 2011 خدمتوا مدونة، دونك فجأة جات تحديث تاع باندا، وش رايحين ديروا؟ جات تحديث تاع بون جوين، وش رايحين ديروا؟ جات تحديث تاع هامينج بيرد، وش رايحين ديروا؟ جات تحديث الاخر هذا تاع البو كونتنت. دوكا كل تحديث تحتاجوا انكم ديروا خطوات ولا استراتيجية باش تحلوا المشكل اللي جاكم. اسكو درتوه ولا لا؟ التمرين هذا مانيش راح نديرو لكم انا، مفروض هذا التمرين ديروه وحدكم باش تتعلموا حاجة تاع كيفاه انك كل مرة يجي تحديث جديد من جوجل ما يسقطش الموقع تاعك، تتكيف ديما مع تحديثات جديدة. المهم راح نبداو مباشرة في الدرس الجديد. الدرس الثالث، الكلمات المفتاحية مدخلك لاحتراف السيو. هذا الدرس من الدروس المهمة اللي راح نهضروا فيها على السيو. هذا وين راح ندخلوا السيو تاع الصح. اول حاجه راح نهضروا عليها وش هي الكلمات المفتاحيه، الكيوردز. الكلمات المفتاحيه يسموها كيوردز، هي كلمه يعني مثلا كما نقولوا موقع والله بحث، كلمه او عبارات او جمل التي يستخدمها الشخص عند البحث في محركات البحث للإجابة عن سؤال معين أو إيجاد موقع ما أو لأي سبب آخر. هذه الكلمات هي أي حاجة. أنا مثلا دخلت لهنايا في جوجل، ندخل لجوجل، نروح مثلا ندخل لجوجل نكتب مثلا أفضل طرق تحديد أفضل طرق مثلا لحام الألمنيوم. هذه اسكو هذه كاملة تسمى كلمة مفتاحية؟ ممكن، لأنه الكيوردز هذه تقدر تسمى كلمة مفتاحية. تقدر تقول لي هذه مش كلمة، عدة كلمات، من نسميوها كلمة مفتاحية؟ لازم تفهموا باللي باه تفرقوا ما بين كلمات مفتاحية والكلمات في اللغة العربية، لأنه مو مش كيف كيف. كلمة مفتاحية مختلفين، كلمة مفتاحية حاجة والكلمة مفتاحية في اللغة العربية حاجة أخرى. معذرة، الكلمة في اللغة العربية حاجة أخرى. هنا كلمة مفتاحية عندنا مثلا كنا نكتبوا الألمنيوم، هذه كلمة مفتاحية. كنا نكتبوا أفضل طرق لحام الألمنيوم، كلمة مفتاحية، هذه كلمة مفتاحية. هذو اللي هنايا اللي ظهروا لنا هنايا تم البحث أيضا عنه، هذو كل كلمات مفتاحية، هي كلمات اللي يستعملوها الناس واللي عليها طلب بحث. كل كلمة مفتاحية عليها طلب بحث. نروح مثلا موقع آخر، تخيلوا مثلا موقع أمازون، نبحثوا فيه على كلمات مفتاحية باش نفهموا وش هي كلمات مفتاحية بدقة أكثر. هنا مثلا نكتبوا medical for doctors، هذه كلمة مفتاحية. كل الكلمات المفتاحية عندها معدل بحث وعندها منافسة. هنا مثلا 50,000 نتيجة بحث. عندها منافسة هنا مثلا من طرف التجار أنه يتنافسوا على الكلمة المفتاحية باش يطلعوا لي برودوي تاعهم للفوق ويعودوا يبانوا في نتائج البحث الأولى. كاين حتى اللي يسلك سبونسور، يعني يدفع مقابل عرض المنتج تاعو في الكلمة المفتاحية هذه. دوكا نروحوا نزيدوا هذه مثلا كلمة مفتاحية بلونجلي. نقدروا نديروا حاجة أخرى، مثلا نروحوا لهنايا نشوفوا مثلا هنايا انكلوبيديا، هذه مثلا عبارة عن كلمة مفتاحية. بزاف كلمات مفتاحية عن وأهم طرق باش تستخرجوا الكلمة المفتاحية هي أن نشوفوا المنافسين واش راهم دايرين. ندخلوا مثلا هذا صاحب هذا الكتاب، هنا مثلا ندخلوا لهذا الشخص. هنا يعتبر لحام اليوم، هذه مثلا مقالة طلعت وتصدرت نتائج البحث في الكلمة المفتاحية اللي كنت تشوف فيها. هذا وين الشيء اللي عاونها في تصدر الكلمة المفتاحية؟ هو أنه في العنوان كاتب كلمة مفتاحية اللي هي مثلا طريقة لحام الألمنيوم. عندك مثلا كلمة مفتاحية أخرى نلقاوها هنا
الفرق بين لحام القطب والأسلاك، طريقة لحام الألمنيوم. هعاود الكلمة المفتاحية للمرة الثانية. عندنا مثلا مهم تلقاو عدة كلمات مفتاحية في هذا المقال، هذا الشيء عاونها باش تتصدر. نروحوا لهذا الكتاب مثلا، عنده كلمات مفتاحية. احنا درنا ميديكال بوكس، ميديكال بوكس فور دكتورز. تقدروا تقولوا لي مثلا هنا في العنوان راه ما كانش هذه الكلمة المفتاحية بالضبط اللي هي ميديكال بوكس فور دكتور. على جالاش طلع هذا في نتائج البحث الأولى؟ كون يقول لي على جالاش، هذاكم باللي مش حاط حتى كلمة بوكس. دوك نحبوا نحوسوا عليها، نديروا السيرش فايند ونحوسو مكانش، ما عليناش. ميديكال بوكس كاينه كاتيجوري تاع ميديكال بوكس فقط، كاينه كاتيجوري يعني تصنيف من التصنيفات اللي يحددها مع امازون. ميديكال معاودها قدام مرة، بصح ما كانش كلمة هذه بالضبط. ميديكال بوكس فور دكتورز، شكون يقول لي؟ قلت لكم راني حوست ما لقيتش الكلمة مفتاحية كيما هذه ميديكال بوكس فور دكتور. يعني يقدر يقول لي يوم داروا عليها سبونسور واستهدفوا كلمة المفتاحية هذه تاع ميديكال بوكس فور دكتورز. كاين اللي يقول لي هكذاك، مي انا نلاحظ هنا عندك كلمة ما كانش كلمات المفتاحية بزاف بصح طلعت. شوفوا دوك نقول لكم السبب هو انه الخوارزمية تاع جوجل ولا الخوارزمية تاع امازون والخوارزمية تاع المواقع العالمية ما تخدم بطرق معقدة جدا في الترتيب. مش ضرورة انك تكون جاي كاتب نفس الكلمة المفتاحية في الموقع تاعك ولا في المقالة تاعك ولا في البرودوي تاعك باه تطلع نتائج. من بين الامور كما هضرت لكم البارح اللي هي الريفيوز. مي لو جينا حتى الريفيوز مكانش فيهم الكلمة هذه بالضبط. ميديكال بوكس فور دكتور ريفيوز هاوش فيه كاينة بوك بيست بوك فور جورتيس، هذه كلمة مفتاحية بس ما كانش فور دكتور. دوكا نقول لكم على جلاش كاينة الكلمات المفتاحية. كاينة الفريز ماتش والاكزاكت ماتش والبرود ماتش، هذو انواع الكلمات المفتاحية. يقدر شخص يكتب هنا كلمة مفتاحية مثلا بوك فور، وامازون واش دير تقابل بوك فور مع كلمة مفتاحية في بلاصة أخرى مثلا ميديكال بوكس، تهزها مثلا هزت الكلمة المفتاحية الأولى من الكاتيجوري اللي حطها الشخص اللي هي ميديكال بوكس. زيد فور دكتور، فور منين تجيبها مثلا من بلاصة أخرى. ديسكريبسيون هذا ما نظنش هنا في مثلا كادي بي اللي يخدموا هنايا على بالهم باللي كاينين كلمات مفتاحية مخفية. كاينه كلمات مفتاحيه مخفيه، وهذه هي اللي راح نهضروا عليها اليوم. لانه قلت لكم انا السيو وش هو، وكاين برمجيا كاينين كلمات مفتاحيه راح تكون مخفيه ما تبانش للشخص اللي يشوفها، بصح هي كاينه في الميتا داتا هنايا مثلا برمجيا كتابيا خارجي. كاين مرات وين نتايا تطبق السيو بصح مش شرط يبان للشخص، مش شرط هنايا نكتب لك انا هنايا الكلمات المفتاحيه. تقدر تكون موجوده كلمات مفتاحيه بصح تكون هايدنج يعني ما تبانش في الكود في الانترفيس اللي يشوفها الشخص. نشوفوا موقع اخر تاع تجارة اللي الكلمات المفتاحية تاعو ديما باينة. شوفوا معايا هذا الموقع مثلا نكتبوا دكتورز ستيكرز. هذا موقع يخدم بالفريز ماتش، معناها اذا كلمة مفتاحية ما كتبتهاش بطريقة صريحة ما يظهرش البرودوي تاعك. اذا مثلا هنايا it's a beautiful day to save lives مثلا، هذا ستيكرز هذه اللي فيها الجملة اللي فيه. مي هو تصدر لنا في ميديكال. كيف تصدر لنا في ميديكال؟ مش لانه هذا الموقع عنده ذكاء اصطناعي عرف باللي هذا المنتج يصلح للميديكال وراح اداه للميديكال، مش لهذا السبب، وانما لانه كاين all product tags. كاين ميزة تاع التاجز اللي استهدف فيها الشخص دكتور، يعني كلمة مفتاحية هنا كتبهم الشخص ولازم عليه يكتبهم باش يتصدر في موقع كما هذا. بها لازم تعرفوا قبل المنصة اللي راكم تعاملوا معها. كاينة منصات كما امازون عندها مدعمة بالذكاء الاصطناعي، تقدر تطلع لكم المنتج تاعكم ولا الخدمة تاعكم حتى ولا كما كتبتوش كل الكلمات المفتاحية الممكنة. كاينة منصات ما تقدرش تطلع لكم غير كتبتو الكلمات المفتاحية بالضبط. اللي بها تلقاو هنايا كون نكتب فاني جيفت فور دكتور
والله كنا نكتب مثلا ستيكرز فور دكتور، نزيد نكتب كلمات بزاف، يولي ما يطلع لي حتى نتيجة بحث. مالغري هذه نتيجة بحث بالك تكون بالك نكون انا كلاينت بالك نشري هذه، مي هو ما يطلعها ليش. السبب انه الخوارزمية تاع هذا الموقع ضعيفة. انت كبائع لازم عليك تولي تجتهد باش تعرف افضل لي تاجز اللي تستعملهم هنا باش تحقق البيع. اذا خليت هذه فارغة والله ما اهتميتش بهذه النقطة تاع الاس اي او، راح تخدم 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 وما تجيبش اي نتائج. عكس بعض المواقع العالمية كما الامازون كما مواقع اخرى، عندها ذكاء اصطناعي تقدر تعرف مثلا تكتب لها غير هذا التايتل، هي منه تحاول تعرف الاشخاص اللي مهتمين بهذه الاهتمامات، وتولي عندك اقتراحات اكثر من المتوقع. انت مجرد انك تكتب مثلا دكتور ستيكرز، لاحقا يجي واحد يكتب كلمة طويلة، كتبها كيما هكذا طويلة ويبحث، امازون تقترح له بزاف النتائج اللي عندها علاقة بالبحث تاعو. هنا أنا بحثت، شوفوا عطاني بزاف النتائج، كتبت هذه الكلمة الطويلة عطاني بزاف نتائج. في هذا الموقع أو عطاني نتائج، مي لازم نعرفوا حاجة، أنه عطاني نتائج بصح لازم هذه الكلمات الكل يكونوا كاينين في لي تاج، باش تمو مش لازقين في بعضها. عندنا مثلا دكتورز، وعندنا ثاني فاني دكتورز، فاني مرات يتجاهلوها ما يعتبرهاش محرك البحث ككلمة، وبيرث داي مرات ما يعتبرهاش محرك البحث ككلمة. هذا هو أقصى ذكاء عنده، ما يكون نحب نبدله وندير له كلمات، لأنه في الخوارزمية تاعو كاين كلمات اللي يقدر يتجاهلها. مثلا كي نكتب له كيما هكذا هو يعتبرني كشغل راني كتبت له كيما هكذا، مرات يعتبرني كشغل راني كتبت له دكتور فور برك. هو على حسب كل مرة كيفاه، ما يكون نحب نعقد له أكثر، نكتب له دكتور جيفت ايديا فور مان، عقد له اكثر، يولي ما يقترحليش نفس النتائج تاع البحث، يولي يقترح لي نتائج بحث اخرى، ومرات ما يقترحليش حتى نتيجة بحث. اوكي نروح نجربوا هذه. هنا لو تلاحظ مكتوبة دكتور مان، كون ما جاتش مكتوبة كراهي ما ظهرتليش في دكتور ايديا فور مان، وما جاش كاتب مان هنايا يعني للرجال. هنا عندك دكتور كوستيم، هذو عدة كلمات افتتاحية. عندك نجربو مثلا سيت آخر كما هو دكنيس معروف في الجزائر. المهم نخليوها لاحقا، بوكا نكملو. علم النوايا في الكلمات المفتاحية. الكلمات المفتاحية تعبر عن نية المستخدم، يعني الهدف اللي حوس يوصل ليه من خلال البحث. أي شخص يبحث ضروري أنه كي يعود راح يبحث تكون عنده نية، إما أنه بحث باش يشري، إما أنه بحث باش يعرف. واحد يبحث على سعر تاع منتج حاب يعرف، والله مثلا واحد بحث على خبر، بحث على ماتش، بحث على تحميل برنامج ما. إذا كاين نوايا مختلفة، كاينة النية الإعلامية، يعني المستخدم يحوس على معلومة، مثلا كيفاش نغير كلمة السر شبكة الواي فاي أو أي معلومة أخرى. نية تجارية، مستخدم راه في مرحلة البحث ما قبل الشراء. أعطيتكم مثال، مثلا يبحث على السعر، والله يبحث على مقارنة بين هاتف سامسونج ايفون، يشوف الكاميرا مليحة مش مليحة. المهم عنده نية تجارية مي قبل الشراء، وعنده كاين نية متعلقة بالشراء. هذه النوايا مختلفة. كاين واحد اللي حوس يشري، يكتب مثلا شراء هاتف سامسونج، أفضل موزعي هواتف سامسونج، موزعي هواتف سامسونج بالجملة. هذه نية شرائية. الهدف تاعنا وش هو الهدف تاعنا؟ أننا نعرفوا نوايا هذه تاع الكلمات المفتاحية، أنه نفهموا هذا النية ونقدموا محتوى يجاوب عليها بالضبط. على جالش نقول لكم كيما هك، لأنه إذا كنت نتايا تظن أنه تخدم مقالة دير فيها مقارنة بين هاتف سامسونج وآيفون، ومن بعد تحوس من هذا المقالة تحول الشخص إلى عميل يشري عليك الهاتف، فراك غالط شوية في الاستهداف. هذا الشيء راح ندخلوا دوكا شغل في الماركتينغ، التسويق. لازم حنايا نفهموا
نفهموا شخص كيكتب لنا مثلا كلمة مفتاحية أيا كانت، على واش راه يحوس. مثلا واحد كتب لنا حاسوب مستعمل للبيع، هذه الكلمة مفتاحية تبين لنا باللي السيد راه يحوس يشري حاسوب. دونك جوجل عندها الحق يطلعت واد كنيس في الكلمة حاسوب، يعني راهي عرفت النية هذه. مي يكون طلع لك موقع يشرح خطر الحواسيب المستعملة ولا مقالة، مش راح تحقق نتائج. لا، لأنه الشخص عنده نية الشراء، ما عندوش نية أنه يقرأ. فما مستحيل أنها تطلع له موقع غير متعلق بالشراء. لازم في كل الأحوال تطلع له حاجة عندها علاقة بالشراء، لأنه نيته أنه يشري. مي يكون واحد يكتب مثلا حاسوب مستعمل، ما وضحش، تبغى حاسوب مستعمل، جوجل تقدر تطلع له خبر من الأخبار كما طلعت لنا هذه. معلومة من المعلومات، 5 أشياء يجب أن تعرفها عند شراء حاسوب أو مكتب مستعمل. شتو كيفاه؟ بما أنه ما وضحش النية من الكلمة المفتاحية، ما وضحش النية. جوجل تعرف النوايا، تعرف من الكتابة، هذا الفلتراسيون. اسكو الشخص راه يحوس يشري، والله يحوس يعرف السعر، والله يحوس على مقالة إخبارية. هذا الشيء مهم. يعني مثلا واحد يكتب هنايا تردد قناة هذه، وش هو الحاجة اللي خلات جوجل تعرف باللي الشخص راه يحوس على التردد؟ كيف الروبوتات تاع جوجل يفهموا واش معناها تردد، باللي خاصها تمدلو حاجة تهدر على التردد، مش راح يشري. هذا التردد مش حاجة تشرى، هذا تستعملوا فيه الذكاء الاصطناعي. مي كون نقولوا سيت كيما مثلا واد كنيس، كنت تكتب فيه تردد، وش يخرج لك؟ نجربوا ترى نكتبوا التردد وش يخرج لنا. ما خرج لنا والو. جربوا نكتبوا معليش تردد قناة، ما خرج لنا والو. دوكا قولوا لي، كتبوا لي في التعليقات في الرسائل، هل كي ما خرج لناش والو راه على حق ولا المفروض يخرج لنا؟ خاطر مخصص للبيع فقط، ما عليناش مخصص للبيع. نمشي معاك في هذه، مخصص للبيع. انا سيت تاع بيع، جا واحد كتب لي تردد قناة، وش راه يقصد؟ يقدر يكون عنده نية تجارية. نقدر نستفاد من تردد قناة اني نبيع له، خل عندي نقدر انا نبيع له ديمو تاع تلفزيون، نقدر نبيع له تلفزيون، نقدر نبيع له اي بي تي في، او حاجه اللي ستريمينغ، حاجه اللي يتفرج بها. اذا نظن باللي من الخطا انه ما نافيشي له والو هنا، انه ما يجيه والو. لا، لانه هذا خطر على الشركات. مثلا امازون منتبه لهذا الشيء، خوارزمياتها مطورتها بزاف، ودوك تلاحظوا باللي خوارزمياتها متطوره. كي نبحث على تردد قناة تقترح لي أجهزة أخرى تاع الساتيليت، أجهزة عندها علاقة بالساتيليت. لا، لأنه على بالها باللي الشخص مادامو بحث في المحرك البحث تاعها هنايا، راني بحثت هنا، راه عنده نية شرائية. ما يكون بحثت في جوجل صح نقوله ممكن ما عندوش نية شرائية، مادامني بحثت هنا المفروض عندي نية شرائية، والله عندي مقصد آخر. صح أنا كتبت تردد قناة بس عندي مقصد آخر. هنا كنا نكتبو channel frequency، channel تردد قناة. وش خرج لي؟ خرج لي أولا، خرج لي نومو جهاز يفحص الترددات. هذا جهاز كي نركبو يفحص الترددات، فريكوانسي، عنده علاقة بفحص الترددات. هذو تاع الميكانيسيان، هذو يستعملوهم لي زيكسبير شويه. هذا الطالكي والكي معروف هنايا في الجزائر. هذو شرائح عندهم علاقة بالفريكوانسي. هنا يقدر يعرض لي مثلا تي في شو، يقدر يعرض لي افلام، يقدر يعرض لي موسيقى عندها علاقة بالفريكوانسي. اذا في كل مرة راح يعرض لي حاجة. لاحظوا باللي كل مرة راح يعرض لي حاجة، وهذا الشيء في مصلحة الشركات. مش كيما بعض المواقع يقدر ما يعرض لك والو، يقول لك ما كانش. والسبب مش في الموقع بحد ذاته، السبب في الاشخاص اللي خدم الليستينغ، نقول نسميوها الليستينغ، هذه ليستينغ اللي خدم الليستينغ تاع المنتج هذا، تاع المنتج اللي هو مثلا انا نتخيلوا انايا نبيع لاقط تاع ساتلايت صحن
هذا أنا نبيع. هذا شخص يبحث على تردد قناة، نقدر نبيع له هذا. ممكن نبيع له الجهاز هذاك اللي يغير بين الترددات من نايل سات. كاين اللي يحب يحكم قدام التردد، هذه مشكلة شائعة. يلقى قناة في تردد، واحد نايل سات، واحد عرب سات، واحد هذا، يولي ديما يحتاج يدور القصعة. أنا لا، أنا نبيع له قصعة تخدم على قداه من جهة. دونك هنا ممكن يكون عنده نية شرائية. لأنه بحث لي في الموقع تاع شراء، وهذا كنيس مخصص الشراء. هنا بحث لي في موقع مخصص الشراء، لازم عليا نعطيله حاجة. لاحظوا هنايا مثلا كاينه 272 نتيجة، تقدر تقولوا هنايا موش منتبهين لها. جيستومو هذه هي الثغرة هنايا. كأشخاص محترفين في السيو توليو تقدروا تستهدفوا كلمات مفتاحية اللي ما عليهاش منافسة كما هذه الكلمة المفتاحية، وتبيعوا دي برودوي اللي ما تخطرش على البال تاع الأشخاص. تولي تستهدف مثلا هذه الكلمة المفتاحية وتبيع نتايا كاش كتاب، ولا تبيع الراديو اللي يسمعوا به هذاك، ولا تبيع كيما هذا المنتج. ما تستهدفش كلمات مفتاحية دقيقة تفصيلية تاع انه شخص يكتب لك صحن لاقط ساتليت، يعني هذه الكلمة، لانه ذي فيها منافسة عالية. تولي تستهدف المعاني، تولي تستهدف مثلا كلمة مفتاحية كيما هذه تجيك ارخص، تسلكش عليها بزاف وتجيب لك المبيعات. هذا هو الهدف اصلا من السيو، لانه ما علمتكمش انا السيو على جال باش هكذاك برك. الهدف من السيو أن نلقاو كلمات مفتاحية غامضة ظاهرها أنه هي كلمة مفتاحية مخصصة لحاجة معينة، بصح الباطن نتاعها نبياني نقولكم النوايا هي أكثر حاجة. ما عليناش أنا كتبت شانل فريكوانسي كتبتها في جوجل، عندي نية، بصح أنا كتبتها في أمازون، يعني راني نحوس نشري حاجة. مثال على هذه نبيعو مثلا شانل فريكوانسي بوك. وش معناها شانل فريكوانسي بوك؟ يعني كتاب نديرو فيه القنوات الكل، ترددات القنوات الكل تاع 2025. هاني عطيتكم ايديا تاع كتاب، اللي يحب يروح يخدم كتاب كيما هكذا ويبيع، او يتبيع لكم حتى هنا في الجزائر. اللي يحب يبيعه يخدم كتاب يدير فيه ترددات قنوات لعام 2025، ترددات تاع كل القنوات مثلا إخبارية هذيك ويبيعوا مع المكتبات. وتقدر تبيعه هنايا في الأمازون. ها شوفوا المنافسة، 12 ريزلت، ولا واحد خادم كتاب. كنت تجيو تدخلوا على النيتش هذا المجال هذا تحققوا مبيعات بزاف، تستعملوا أمازون كاديبي باش تكريو هذا البوك. هذا مثال، والأمثلة كثيرة، يعني كون نحبوا نتعمقوا فيها ما نخلصوش. على جالش حبيت نركز لكم على علم النوايا، لأنه لازم تفهموا هذا البوان، أنه شخص كتب شانل فريكوانسي بوك هنايا مش كيما كون يكتبها في جوجل. كون يكتبها في جوجل بالك تكون عنده نية تاع أنه يحصل على كتاب مجاني. على بها نقدروا نستهدفوه نمدوا كتاب مجاني، بصح يمدلنا الايميل، والله يمدلنا رقم الهاتف، ومن بعد نبيعوا له، نوليو ندخلوه في فانل. هذه تقراوها شوي في الماركتينغ، أن ندخلوه في فانل، نقول له اعطينا رقم الهاتف ولا اعطينا الايميل. نبعثوا له ايميل نقولوا له هاك الكتاب مجانا، وحنا رانا استفدنا كونتاكت تاعو، ديناه بشكل مجاني، ونقدروا نستهدفوه لاحقا بحملات اعلانيه ونبيعوا له حوايج. مي كيف قدرنا نتصدروا نتائج البحث؟ ان فهمنا نية الشخص. كنت تحب مثلا كون شخص يكتب channel frequency book هنايا وانت تعرض له حاجة يشريها، بالك يقدر يدخل ومن بعد ما يشريش زيد يهبط نتيجة البحث الثانية، زيد يهبط الثالثة، لأنه هو على جلاش هو كون جاي يحوس يشري، كون راه بحث طول في الأمازون كون جاي يحوس صح يشري. لأنه دوكا لازم تعرفوا باللي انفصلت الأمور. أمازون، يوتيوب، جوجل، هذو راهم ولاو شركات عملاقة منفصلة على بعضها. معنى ذلك أنه شخص مثلا بحث هنايا جزائري بحث باللغة العربية على مثلا شراء هاتف أندرويد، شكون يقول لي هنا النية وش هي؟ شخص بحث على شراء هاتف أندرويد في جوجل، شكون يعطيني النية؟ سما نسي نوصلو عفسة مرتبطة قدر الإمكان بواه راه يحوس.
يعني قلت لكم دوكا ترافيك، حركة المرور، معليش نشرح لكم مفهوم وبسط. نتوما في أرض الواقع تتلاقاو مع أشخاص يوميا، يشوفوكم تشوفوهم، تقدروا تهضروا معاهم، تقدروا تفتحوا معاهم حديث مجانا في الانترنت. كيف تقدروا تتصلوا مع شخص أجنبي؟ تقدروش، ما كانش هكذا همزة ربط بيناتكم. صعيبة باش تلقاو الكلاينت، واحد نقوله يبيع في السوق، يستنى شوية من بعد يجيوه دي كليون، وهذا يشري هذا يشوف. بصح في الانترنت كاين اللي يقول لك بالك المنافسة كبيرة، لا بها ماناش نظهروا ماناش نبانو الناس، لا، كاينين ناس لازم انت تروح للناس. كيف تروح للناس؟ الناس وراهم، تلقاهم مثلا في جوجل، تلقاهم في فيسبوك، تلقاهم في يوتيوب، وش راهم يبحثوا. لازم تستهدفهم بوش راهم يبحثوا، لازم تستهدفهم. تروح لهم مثلا حبيت تبيع الأجانب، بيع لهم في أمازون. ما تكريش سيت ويب خاص بيك، لأنه تكري سيت ويب خاص بيك لازم لك ميزانية إعلانية، ولازم لك بزاف أمورات. كاين اللي يظن باللي التجارة الإلكترونية شوبيفاي وأنه يروح يسلك إعلانات فيسبوك أفضل، وهو راهي لا. تجارة في أمازون والمواقع اللي ديجا كاينة هذيك هي أفضل. لا، لأنه ديجا عندك ترافيك. كي تروح أمازون، كي تروح مثلا لفرنسا وتروح لدول متقدمة، تلقى إعلانات أمازون في الشوارع، يعني شركة مشهورة، والناس عارفينها باللي راهي تبيع، يدخلوا ليها ويشريوا عليها. كي تايا تجي تبيع سيت ويب خاص بيك، ما عندكش تايا الثقة، لازم تحتاج تبني الثقة، ما عندكش ماركتينغ، تحتاج تسوق. هذيك كل خسائر، تلقى روحك تخسر بزاف، تخسر آلاف الدولارات باش تطلع الموقع تاعك. ما تقدرش الشراء، والله يعرف مراكز البيع. كش من نهار سمعتوا بواحد جزائري شرا من الانترنت تليفونه. كي راكم تقولوا نية الشراء، ما عليناش السيدي، نقولوش نية الشراء. جوجل وش راح تطلع له؟ راح تطلع له سيت مصري يشري منه وما يقدرش يشري منه، هاو خارج له بالجنيه المصري. راح تطلع له سيت بلورو وهو ما عندوش حتى العملة الأجنبية. على جال شوي يبحث على شراء هاتف أندرويد، هو قادر يخرج لبرا يحوس على اللي يبيع الهواتف ويشري من عنده وخلاص. اسكو تبان لكم باللي منطقية هذه الهضرة اللي راني نقول فيها؟ أنه اختلاف الثقافات عند المجتمعات تأثر لنا على السيو ثاني. لأنه كشخص جزائري ولا شخص عربي يبحث على شراء هاتف أندرويد، في غالبية العظمى راه يبحث من أجل أنه يعرف الأسعار، مش يبحث من أجل الشراء، لأنه ما كانش اللي يشري، نزلت مش منتشر الشراء. وإذا كان كاين واحد يشري، ممكن نقوله ممكن يبحث في موقع مثلا جيميا دي زاد، يبحث هنا، ولا يبحث في موقع شراء وهكذاك، وما يشريوش. أنا مأكد بلي ما يشريوش. هنا أغلبية نقولوا اللي يبحث على هذه الكلمات المفتاحية، أغلبية يكون مهتم، مش مهتم بالشراء. على بها تلاحظوا هنايا 7 خطوات يجب اتخاذها فورا عند شراء هاتف أندرويد. شوفوا خبر وطلع قبيلة كي بحثنا بلونجلي ما لقيناش أخبار، بس هذوكا مالقري كتبنا شراء ولا كنا نكتبوا بيع هكذا، كنا نلقاو هنايا الأخبار، نلقاو مثلا جميع الهواتف، نلقاو 6 نصائح. شوف هذا عبارة عن مقالة. ليه؟ لأنه النوايا كما قلت لكم، علم النوايا. واحد كتب بالعربية يعني مش راح يشتري، وحتى نقولوا راح يشتري معليش، بس وش من موقع راح نقترحوا له؟ هذا العميل اسكو مصري، اسكو ليبي، اسكو تونسي، كيف راح يسلكني مقابل الهاتف؟ بزاف الامور. ولاحظوا معايا مثلا نقولوا حنايا نفترضوا انه النية تاعو نية شرائية. على جلاش ماناش هنا في نتائج البحث ما طلعوليش واد كنيس، من المفروض يطلعوا لي واد كنيس، لانه يعني واد كنيس يبيع ثاني الهواتف. علاش ما طلعتليش جوجل واد كنيس؟ شكون يقول لي علاش؟ في رأيكم على جلاش؟ مالقري راني جاوبتكم، لانه ما كانش نية شراء يا جماعة، كانش نية شراء. كون جات كاينة نية شراء كون يطلعوا، كانش نية شراء. في المقابل كاينة وين تكون كاينة نية شراء، كي واحد يكتب اسم الهاتف، يخصص. هذوكا كتبنا اسم الهاتف كواحد انتيريسي، ما كتبش شراء هاتف اندرويد، اكتب اسم الهاتف. دوكا بدات شويه تتولد واحد النيه تاع شراء،
تاع واحد يحوس صح يشري، بصح مش مثبت بلي راح يشري اونلاين، يقدر يشري اوفلاين. دونك اونلاين داخل باش يعرف الاسعار. معليش بالنسبه لجوجل كي طلع له واد كنيس، راه لبات له الرغبه تاعو في انه يعرف الاسعار. خلى هنايا يقدر يشوف الاسعار، كل ارتيكل قداه السعر تاعها. جوجل ذكيه، على بالها واش تطلع واش ما تطلعش، على بالها النوايا من عمليه البحث. على بالها باللي الشخص يدخل يشوف الاسعار، وحقق هو النية تاعو بكتابته شراء هاتف ردم. حنا كشخص بالك يبان لنا هذه الكلمة تاع واحد يحوس يشري، مي جوجل اعتبرتها على انه شخص يحوس يستفسر على الاسعار، وممكن يشري. احنا ما نقولوش ما يشريش، لانه كاين اللي يشري، مي الاغلبية يبحثوا على الاسعار خصوصا هنا في الجزائر. نعاود لكم نفس السؤال. هنا طلعت لنا واد كنيس، هنا طلعت لنا جوميا، هنا طلعت لنا اوبن سوق. ليه راه يطلع لنا في الامور الخاصة بالجزائريين؟ كون جيت انا عميل مصري طلع لي العملة الجزائرية واسواق جزائرية لا يعقل. هل هذا يبان لكم منطقي؟ تاع اني كتبت شراء هاتف ريدمي، افترضت باللي راني جزائري وطلعت لي هاد النتائج. الذكاء خلى جوجل يعرف النية من قبل المستخدمين السابقين. وي، لأنه كما قلنا عملية البحث على شراء هاتف ريدمي هي عمليات صرات بزاف بزاف. ناس بحثوا على هذه، وكل مرة جربت جوجل تقترح لهم هذه، تقترح لهم هذه، تقترح لهم هذه، تقترح لهم خبر، وتلاحظ اسكو تفاعل كثر هنا ولا تفاعل كثر هنا، ولا هنا يبقاو بزاف ولا هنا يخرجوا. المهم عندها خوارزمية، مش اعتباطية، مش كيما الخوارزمية تاع المواقع كيما ود كنيس. ما عندهاش خوارزمية أصلا تاع ترتيب. أمازون عندها خوارزمية ترتيب مليحة، يعرف موقع الشخص. هاي هذه هي الإجابة الصحيحة. وي، جوجل راه يعرف موقع الشخص. على بها كون نتايا تروح لبلد آخر تكتب شراء هاتف ريدمي، راح يعرض لك نتائج بحث أخرى. وهذه الحاجة اللي حبيت نوصلها لكم، أنه محرك البحث جوجل مش ثابت. ما تظنش مثلا انك بحثت ذوك على هذه يطلع لك هذه النتائج يعني صاي هذوما النتائج اللي ديما يطلع. نقدر نعاود هذا نفس البحث، نعاودو نفسه ما يطلع لي والو. نقدر نعاود نفسه، نفسه ما يطلع ليش الاسم، ما يطلع ليش نفس النتائج. نقدر هنايا مثلا هذو هنايا الزوج الاخرين يتغيروا. مثلا نقدر مثلا انا بحثت على هذه، واحد اخر بحث مثلا، كلفتكم نتوما واحد فيكم يروح يبحث على هذه الكلمة، ولين بالك ما تخرجلوش نفس النتائج. ولو انه جوجل عندها واحد النقائص هكذا، لانه مثلا واحد كتب شراء هاتف ريدمي، ويعني هذا النقص ما نقولوش انا يعني في جوجل، هذا النقص في الناس مش عارفين يستعملوا السيو. معليش شخص كتب شراء هاتف ريدمي مهتم بالشراء، علاش ما طلعتليش لي بوين جي بي اس، خرائط من خرائط جوجل تقول لي ايه هاو هذا موقع قريب ليك باش تروح تشري الهاتف؟ اكيد راح نكون انا مهتم انه طلع ليه من خرائط جوجل. وهذا الشيء ما عرفه ديرو جوجل. مي الاشكاليه اللي راهي صاريه هي انه الناس اصلا مش عارفه فوائد خرائط جوجل. الناس حاطه باللي خرائط جوجل حط الموقع تاعك وخلاص انساه، ما يطبقوش معاهم السيو، على بها ما يطلعوش. روحوا نجربوا حاجة أخرى، مثلا محل ملابس نسائية. شوفوا هنا ولا يطلع لي هذو خادمين السيو تاعهم، على بها طلعهم لي. شوفوا طلع لي الأماكن. ليه؟ لأنه هذو نهار خدموا الموقع تاعهم على جوجل ماب، زادوا الاستهداف بالكلمات المفتاحية. كاين حتى اللي كريا كونت في جوجل، لأنه من بعد تولي تحتاج جوجل بيزنس بروفايل، تحتاج المهم بزاف الأمور، لأنه تولي تحول جوجل ماب الخاص بك إلى بيزنس. بعد تولي هذا الموقع تاعك ديرو استهدافي، يستهدف كلمات مفتاحية، وتحدد له كلمات مفتاحية يستهدفها. مهم بزاف، مي النتيجة مليحة ليكم. لأنه مثلا واحد عنده نية تاع الشراء، يكتب هنا مأكولات سريعة، يكتب واحد يحب يكتب في جوجل مأكولات سريعة، هنا جوجل راح تعرض له الأماكن
أقرب الأماكن وين يلقى المأكولات السريعة، يقدر يخير واحد فيهم ويروح ليه عادي. كاين وين جوجل ترتب ويكيبيديا. على الجاش رتبت لنا ويكيبيديا؟ شكون يقول لي؟ على الجاش كتبنا مأكولات سريعة رتبت لنا ويكيبيديا؟ أعطيونا اقتراحات. على جالاش رشحت ويكيبيديا باللي راهي أفضل نتيجة بحث ممكنة؟ والله زعما كيعد موقع ويكيبيديا قديم وعنده ثقة وديما يحاولوا يطلعوه، والله كاين سبب آخر. أعتقد مقبول كونه عرض معلومات ممكن الناس يعتمدوه للبحوث والبحث عن سلبيات الإيجابيات. وي، ممكن الناس يكونوا اعتمدوه للبحوث، صح. واحد احتاج مثلا دار بحث كما قلتو نتوما على مأكولات سريعة وحوس على مصادر، واللي ماذا بيه دير ويكيبيديا كمصدر. عندكم الحق. النقطة اللي حبيت نوصلها لكم هي أنه مأكولات سريعة كلمة عامة. هنا كيصرا واحد الخلط تاع نوايا. اللي تلاحظوا هنا خرج لي كوكتيل تاع نوايا، خرج لي شوية أماكن لأنه اعتقد أني نحوس نشري مأكولات سريعة، خرج لي شوية اعتقد أني نحوس على المصادر، خرج لي شوية فيديوهات، يعني خرج لي كلش، خرج لي قدام من حاجة. لأنه الكلمة المفتاحية هذه تعبر على قدام من حاجة، ما يقدرش يحدد. مي في الترتيب تاعو بدالي بالاماكن ومن بعدك الساعه راح لي الويكيبيديا ومن بعدك الساعه راح لي الفيديوهات. هذا الترتيب داروا بناء على انه اغلب الناس اللي يبحثوا على مأكولات السريع يكونوا مهتمين بهذه اولا، ثم هذه ثانيا، ثم هذه ثالثا، على حساب نسبة البحث، نسبة البحث الى النقر، وهذه نسب معروفة يعني. وباش تفهموا اكثر دوك ندير لكم شرح عملي. وجوجل سيرش كونسول، هذا موقع جوجل سيرش كونسول نتبعوا فيه الإحصائيات تاع السيت ويب الخاص بنا. أنا عندي سيت ويب تبعت الإحصائيات الخاصة به، لقيت باللي كاين ناس يبحثوا على كلمة مفتاحية يضغطوا على المقالات الخاصة به. لاحظوا جوجل كيفاه راهي تخدم في الاس اي يو، في الاستهدافات. انا بيا قلت لكم ركزوا على النوايا قبل ما تركزوا على اي حاجه اخرى، لانه السيو كما نقولوا حنايا السيو مش الاساس فيه انك تايا تروح تبحث على الكلمات المفتاحيه، لانه راح تضيع وقت بزاف. تبحث على عدة كلمات مفتاحيه، هذه كلمه هذه كلمه هذه كلمه، تلقى بزاف كلمات مفتاحيه تولي تايا ما تفهمش اسكو ديرها اكل، اسكو دير غير كلمات كبيره متوسطه صغيره. ايه ما قدرش يعرف النيه جيستون. ميكي ما يقدرش يعرف النيه، ما يقولكش ما كانش حتى اجابه. هو ذكي، يقول لي يدير لك كلاسمون تصنيفات، وكما راني قلت لكم هاد لي كلاسمون راهم مش ثابتين، راه يختلفوا حتى بين ولايه وولايه، ويختلفوا بين منطقه ومنطقه وبين ثقافه وثقافه. كاين مثلا كون واحد يكتبها بالفاست فود يكتبها كيما هكذا، كون نكتبها دوك بالونجلي راه يختلفوا النتائج، راه ما على باليش واش يقدر يخرج لي هنا. ومعليش هو خرج لي كيما هكذا، بصح شوف هو خرج لي ماكدونالد وخرج لي موقع رسمي تاع اشهر الشركات اللي تقدم المأكولات. راكم ملاحظين؟ يعني يعرف باللي من النوايا تاعي تاع اني I am looking for fast food company. او خرج لي هنايا مثلا فاست اب، خرج لي نتائج مفتاحية مختلفة، خرج لي حتى فري بيك. صورت على الفاست فود لانه هو اعتقد انه عندي نية تاع اني انا مثلا نخدم في بحث واحتجت صورات من تاع الفاست فود، ولا خرج لي هذا الموقع، موقع مشهور للصور. كما قلنا تعدد النيات. هنا تعدد النيات ما يكون نعود واضح معه نكتب له فوتو، هنا يولي باين شي يخرج لي، يولي رتب لي المواقع فقط اللي تاع الفوتوات، يولي رتبها لي. بعد تجي ونكتب له هنا مثلا فري يعني مجانية، يولي يرتب لي بناء على المواقع اللي اكثر زيارة في فري، لانه ما كانش نورمالمون اللي يقدم صور مجانية. صح على جالس يرتب لنا هذه لانه كاين بزاف الناس يدخلوا هنا
ويديروا برك سكرين شوت ولا يهزوا له فوطو، المهم يهزوها. انسبلاش يقدم فري فوتو، راكم فاهمين. على جال راني نركز لكم على هذا الشيء، لانه نتوما مثلا عندكم برودوي ولا حاجه تحاولوا تبيعوها ولا خدمه، حاولوا تستهدفوا الكلمات المفتاحيه اللي توصف الخدمه تاعكم بدقه، اكثر من انكم تركزوا على حشو الكلمات المفتاحيه. واحد يروح في الكلمات المفتاحيه يكتب فاست فود، يزيد يكتب فوتو، يزيد يكتب فاست فود فوتو. هو يهدر، هو سيت يهدر على يهدر على الفاست فود. يقول لك انا لا، انا الكلمات المفتاحيه نزيد فيها فاست فود فوتو، انا نزيد فيها فاست فود ايمج، يخرج طول على المضمون. تقول له علاش؟ يقول لك باش شغل نستهدف الكلمات المفتاحيه كل. يقول لك انا همي اني نطلع في كل كلمه مفتاحيه. هذا خطا، هذا خطا يضر لك الويب سايت تاعك اكثر من ينفع. كي تايا تخدم وصف تاع، تخدم تقولوا كتاب كما كنت نهضر لكم على الكتاب تاع تشارم فريكوينسي، خدمتو أباك بلي كنت تركز على الكلمة المفتاحية هذه وحدها برك كافي. المهم تعرف تحدد الكلمة المفتاحية، هذا هو السيو. السيو مش أنك تكثر لي كلمات مفتاحية، السيو أنك تفهم النوايا، نوايا الأشخاص. واحد بحث على كلمة كيما هذه وش راه ينوى، واحد بحث على كلمة كيما هذه فري بيك فاست فود مثلا، واحد بحث لي على فري بيك فاست فود، اسكون نعرض له أنا موقع آخر غير فري بيك؟ لا. شوفوا هنا المواقع كل فري بيك. لازم تفهموا شوية النوايا. على بها كاين مثلا نقولوا حنايا مثلا انت موقع جديد يعرض الصور، هل تقدر تستهدف كلمة فري بيك فاست فود ولا لا؟ شكون يقول لي؟ هذه تخسرك كون تستهدفها. كون نقولوا راك دافع اعلانات وراك تستهدف هذه الكلمة، هذه تخسرك. لا، لان الناس عندهم ولاء العلامة التجارية فري بيك. مي كون يعودوا العملاء تاعك جزائريين ولا كون يعود، بنقول لكم راجع للثقافة. تعرف الفئة المستهدفة تاعك، تعرف اسكو الكلمة المفتاحية هذه مليح انك تستهدفها ولا مش مليح. كاينين مجتمعات ونقول الجزائريين ولا مغاربة ما عندهمش صوارد، ماذا به هو كتب هنا فري بيك فاست فود، انت عطيت له موقع اللي مجاني، ولا ماذا به عطيت له موقع اللي فيه الصور مجانيين، شغل ماذا به. وكل لازم حنا اللي قلت لكم كاين اختلاف في النوايا، وباش نهربوا من هذا الاختلاف راه امر واعر. حنا نخليو الخوارزمية هي اللي تتكلف بهذا الاختلاف، حنا مش الهدف منها. انا حاولت نشرح لكم الخوارزمية كفاية تخدم، بصح حنا الهدف تاعنا مش ان نحاولوا نفهموا زعما الخوارزمية هكذا كيفاه تخدم. وحنا نحاولوا نعاونوا الخوارزمية تتصدر لنا، نحاولوا نبحثوا على الكلمات، وكاين حتى اللي يدير حشو تاع كلمات كيما هذه. راني وريتكم في السابق، وقيل اللي يتفرج الدرس الثالث راني وريتكم. هذا الشخص داير فيديو يوتيوب ومداير حشو كلمات مفتاحية، يوتيوب ستوديو موست، كيفية إنشاء المبتدئين، طريقة عمل قناة يوتيوب، إنشاء قناة جديدة، بزاف الكلمات مفتاحية، مداير الحشو تاع الكلمات المفتاحية. هذه مش ضرورية، بالعكس تحديثات جديدة. كون نشوفوا التحديث الأخير من جوجل، خير قلنا راه يركز على التخصص. يعني انت لازم تتخصص، ماشي تايا نهار تهدر لي على لي زيماج، نهار تهدر لي على حاجة أخرى. لازم تفهموا الامر هذا باش تنجحوا في المسيره تاعكم في الوركينج اونلاين مع جوجل ادسنس ولا في اي مجال، لانه السيو تستعملوه في قدام الحاجه. انا شخص كتبت باي فاست فود، وكنت في الصور، كنت ضاغط على الصور وعرض لي هذه النتائج. هل معه حق ولا غير معه حق؟ شكون اللي يشرح لي علاش تعرضوا لي هذه النتائج؟ مالغري انا كتبت باي فاست فود، يعني نحوس نشري فاست فود، على جلاش عرض لي هذه النتائج وما عرضليش نتائج أخرى؟ علاش دوك تسهلها لكم؟ كي نعود في الكل يقدر يعرض لي مواقع، مثلا عرض لي أمازون، ولا عرض لي مواقع يبيعوا الفاست فود، عرض لي أماكن، عرض لي ميله. كيعود في الصور عرض لي أمور أخرى. هذه هي الإجابة الصحيحة. أنه النية تاعي مختلفة. أنا مادامني حوست على صورة، أكيد مثلا أنا خدمت، أنا شخص مثلا أنا شخص نحوس نخدم سيت ويب تاع بيع وشراء لفاست فود. احتجت تصاور، وليت رحت للصور، وليت كتبت باي فاست فود، يعني نحتاج تصويرة تاع واحد
رايح يشري الفاست فود كيما هاد التصويرة، سلك صوارت ويدي الفاست فود. هاو فهمني على واش راني نحوس. حتىش مثلا نعرف اشخاص هم يشريو في الفاست فود، او طبق لي نفس الشي باي فاست فود، هاني شفت اشخاص هم يشريو في الفاست فود. يعني فهم النية تاعي، لانه انا ضيت على الصور، فهم واش راني نحتاج. كي نلوض على اخبار او يفهم بلي راني نحتاج مثلا اخبار متعلقة بالفاست فود، مثلا شركات، اخبار على الشركات اللي تقدم الفاست فود، بزاف امورات. اذا مثلا دخلت على رحلات الطيران، المهم كل بلاصة وين نكون فيها عندها نية مختلفة. هذا هو الأمر اللي لازم تفهمه. المهم، ما أنكم فهمتوا الدرس كملوا. وين حبسنا في علم النوايا تاع الكلمات المفتاحية. كما قلنا لك، الهدف تاعنا كخبراء سيو هو نفهموا هذا النية ونقدموا محتوى يجاوب عليها بالضبط. إذا فهمتوا لي هذه النقطة يعني صاي ياكم احترفتوا السيو، لأنه هذا هو الأساس تاع السيو، هو الكلمات المفتاحية. وأنا نفهمه وقتها نوظفوها. مش الهدف أنك دير حشو كلمات مفتاحية، وإنما تعرف الكلمات المفتاحية كل واحدة والنية تاعها اسكو تجارية باش تعاونكم في الماركتينغ. لأني ذكرت لكم قلت لكم السيو راه فرصة تاعكم، راه هو الماركتينغ اللي راه باطل. هو كشغل راك نتايا رايح برا تعرض في السوق ولا راح تحل فيترينا، ويجيوك ناس، كاين طرافيك راه يفوت. الناس مش عارفين حاجة، يعني اللي يخدموا هنايا في الانترنت مش عارفين أمر أنه الترافيك وراه يدور. تك تعود في الواقع الترافيك هو يمشي في الطريق، يشوفك، اي بالك يدخل الحانوت تاعك، يعرفك بالك يدخل الحانوت تاعك. اما في الانترنت وراه يدور ترافيك راه يدور في الكلمات المفتاحية. ترافيك راه في جوجل مثلا، راهم ناس راهم دوكا ملايير عملية البحث راهم يبحثوا في جوجل، يكتبوا كلمات مفتاحية. هدف تاعك كمسوق انك تستهدف في التسويق تاعك كلمات المفتاحية المناسبة، وبعد خلي الباقي على جوجل. جوجل اي تفهم من العنوان تاعك، تفهم من الكلمات المفتاحية البسيطة اللي عطيتها، وتقدر تعاونك وتعطي لك كلمات مفتاحية تخليك تظهر في كلمات مفتاحية أكثر. مي إلا كان شتت جوجل شتتها راهي ما تعاونكش. أمثلة على التشتيت أنك مثلا نتايا هنا ماكش تبيع في هاتف ريدمي وكتبت في العنوان ريدمي، هناك شتت جوجل، هنا راح تمشي ضدك. أفضل حاجة أنك تعرف النوايا وتخير أفضل الكلمات المفتاحية. أفضل الكلمات المفتاحية مش شرط تستهدف لي هذا وكل وتسبامي روحك بالكلمات المفتاحية. خير أفضل الكلمات المفتاحية. أنا ما شرحت هذا الشيء بتفصيل. هنا واد كنيس، علاش أشرت لواد كنيس؟ لأنه واد كنيس هو الموقع اللي ما قدرش يطلع ويحقق نجاحات كبيرة بسبب هذه المشكلة تاع أنه محرك البحث الخاص به مش يعالج مليح النوايا تاع البحث كما راني شرحت لكم. غادي نتمنى كاش واحد ديفلوبر ولا كاش واحد مبرمج يكمل البرمجة مستقبلا يركز على هذا العنصر. أدخل بحثك هنا لأنه هذا العنصر راه مهم. هذا راه يربح ويخسر شركات جوجل، شركات عالمية، شركة جوجل، شركة أمازون استثمروا في السيرش تاعها. أدنى حاجة ديرها هي أنك تستثمر في التجار اللي راهم جايين يبيعوا عندك. تنصحهم تقول لهم وش يديروا في الكلمات المفتاحية، باهي يولي الشخص مثلا يكتب هنا هاتف ولا يكتب كلمة مفتاحية يلقى النتيجة تاعو، هو راضي يشري والموقع راضي أنه تم الشراء من طرف هذا الموقع والناس كل راضيين. عكس أنه مثلا شخص يبحث هنا وما يلقاش النتيجة المناسبة ليه ولا يلقى نتيجة مختلفة. هنا إشكال. وانتم كخبراء سيو لاحقا لكان حبيتوا تتعلموا كيف تخدموا على مواقع امازون للتجارة ولا مواقع عالمية تحتاجوا السيو بزاف، راح يفيدكم، راح تخرجوا على المنافسة. هنايا راح تكون استراتيجية الريد اوشن والبلو اوشن. مثلا هذه راهي بلو اوشن يعني بحر ازرق، تقدروا تستعملوا الكلمة المفتاحية هذه لخاطر المنافسة عليها قليلة، وتقدروا تبروبوزيو البرودوي تاعكم تحققوا مبيعات كبيرة. عكس لو واحد يستهدف مثلا شانل بوك كلمة مفتاحية كيما هذه بالك تكون عليها شوية منافسة طالعة. والله ما نديروش شانل، نقولوا كات
لوفرز محبي القطط، هذه عليها 30,000 ريزلت، منافسة عالية. مي كون نحبو حنايا فور كيدز، نزيدو نتخصصو كثر، نبداو نخرجو من الراد البحر اللي فيه الدماء الى البحر البلو اوشن، نلقاو رواحنا عندنا امكانية اننا نبيعو مثلا كات لوفرز بوك، ولا نكتبو نوع من انواع الكات، مثلا نكتبو نوع من انواع الكات، والله نزيدو لها مثلا فور جيرلز، ماشي نديرو كيدز، جيرلز. نشوفو هنا منافسة أقل، وهكذا حتى تلقى منافسة، حتى تلقى البلو أوشن الخاص بك، لأنه بحر راد هو يقصد به بحر مملوء بالدماء، يعني بحر فيه منافسة كبيرة. والبحر اللي هو البلو أوشن، البحر الأزرق، هو بحر ما فيهش منافسة كبيرة. وباش نزيد نشرح لكم مليح، نعطيو مثال بالفريلانسر. بزاف لي فريلانسر اللي يبداو ما ينجحوش مالغري عندهم خبره، واحد عنده خبره في الفيديو اديتينغ، عنده خبره في كلش، ما عندوش خبره في الماركتينغ برك، وكي يحب يتعلم ماركتينغ راسو يحبس. واحد يقول له روح من هيه دير التسويق في فيسبوك، واحد يقول له دير فيسبوك ادز، واحد يقول له دير جوجل ادز، واحد يقول له روح سبامي الناس في الميساجات، واحد يقول له روح ادخل المجموعات تاع فيسبوك ودير باللي راك مصمم. واحد من مي افضل حل واحد ما يقولوا لك اللي هو السيو. تا واش دير انت مثلا ديزاينر، دير ديزاينات معليش، اول حاجه ديرها انك تخدم بروتوفيليو مليح، يعني مستهدف. ثاني حاجه انك تدير استهداف، ما تقولش انا ديزايني لي اللوجو، وضح مثلا فور ميوزك كلاب، فور كلاب، يعني انت تخدم لوجو للنوادي. وفي الخدمة تاعك، في الوصف تاع الخدمة تاعك، دير صورة خاصة بالنوادي، يعني اني نركز لكم 100% على التخصص، انك تتخصص. لاحظوا هنا هذا متخصص يعطي اللوجوات غير الكلاب، شوفوا هو محقق نتائج. مالقري يكون شخص جديد، هذا كون يبدا الفريلانسر، بصح التخصص تاعو خلاه يخرج على الريد اوشن ويدخل في البلو اوشن ويحقق المبيعات. حسن استخدام الكلمات المفتاحية، عرف كيف يلقى الفئة المستهدفة تاعو، انه الفئة المستهدفة تاعو مش هي ديزاين لوجو، هي ديزاين لوجو فور كلاب، يعني ناس اللي يحوسوا يخدموا ديزاين للنوادي تاعهم، مثلا سبورتس كلاب، النوادي الرياضية. هذه النقطة ما على باليش اسكو فهمتوها ولا نزيد نشرحها لكم اكثر، قولوا لي. هذا المصطلح تاع بلو اوشن وريد اوشن المفروض راني سامعه من قبل في كتاب من الكتب، في كتب من كتاب تاع الماركتينغ، لانه هذا المصطلح ماشي انا اللي جبته. هذا كان في كتاب من كتب تاع الماركتينغ شرحوا لنا الاستراتيجية تاع الريد اوشن والبلو اوشن، وكاني هزيتها كمثال برك. المهم بكا نعطيكم مثال اخر وباش نكمل. واحد مثلا يقدم خدمة تاع ميك اكسل شيت، اللي هي جداول الاكسل، يعرف الجداول الاكسل وش يروح يدير، يروح يدور في المجموعات تاع الفيسبوك يقول لهم انا نعرف ندير الاكسل كش ما واحد يحتاج ندير له، ما تصلحش. يجي هنايا معليش اكسل شيت، كي نبحثوا على اكسل شيت شنو نلقاو؟ عدد لي ريزلت، عدد المنافسة على هذا الفيلد، والله هذا المجال كبيرة شوية، 5600، عندوش فرص ظهور بزاف. مي كون نزيدو نتخصصو for accountant، يعني المحاسبة، تخدم ديك اكسل شيت معليش، بصح على جالاش ماناجمون، إدارة، محاسبة، تخصص. هنا لازم تولي تخصص، كي تخصص تهرب شوية عن المنافسة. مارجري في بعض الحالات من تحتاج تخصص أكثر فأكثر. لاحظوا معي we couldn't find any service that match your search. قدامكم شفتوا قدامكم سوق فارغ. كون شخص خدم خدمة برك دار باللي راه يخدم الاكسل شيت للاكاونتنت، كون يطلع ويجيب المبيعات كثير. ثم تقدر تقول لي معليش انا نمشي معاكم في حاجة، شكون اللي يشرح لي هذه الحاجة، ولا اسكو فاهمينها ولا مكنش فاهمينها. انا كتبت اكسل شيت
أنا لقيت هنايا هذولا طلعوا، هذولا قدروا يطلعوا وأنا ما نقدرش نطلع. مالقري كاين فيهم اللي جديد بصح طلع، شكون يجاوبني؟ كاين فيهم أشخاص جدد ما عندهم عام عندهم لا طلعوا. واش الشي اللي خلاهم يطلعوا؟ أخي قلنا كلمة مفتاحية عالية المنافسة، هل يعني هذا أن ما عندناش فرصة أن نطلعوا فيها؟ هل يعني هذا أننا لازم ننساو هذه الكلمة المفتاحية؟ باختصار شديد، السبب على جالاش طلعوا، باختصار شديد طلعوا لأنه تصدروا في كلمات مفتاحية عالية منخفضة المنافسة، وجابوا مبيعات، ولات الخوارزمية صنفتهم في الكلمات المفتاحية العالية المنافسة. هذا الشيء نورمالمون ذكرتولكم تكتيكات. هنايا كاينة واحد الاستراتيجية المفروض راني ذاكرها هنايا لاحقا، اللي هي يقولوا لها استراتيجية المستويات. معليش نروحوا لها، انا قراب لها. استراتيجية المستويات تاع تبدا نتايا، هذا هو السلاح السري تاع المواقع الجديدة والمبتدئة، تاع انك تبدا كلمات طويلة، مثلا تتصدر في مقادير وصفة بيتزا بالدجاج، بعد كي تصدر في كلمات طويلة بزاف تولي تتأهل باش تصدر في هذه الكلمات بسهولة، باش عليها منافسة كبيرة، ستلقى روحك تصدرت فيها لا لأنك نجحت في الكلمات هذه الكبيرة، تولي مباشرة تلقى روحك نجحت في هذه، وزادت الثقة عندك في محرك البحث وغير ذلك. هنا المفروض راح نحبسو هنايا في الدرس الجاي ان شاء الله راح نكملوا الكلمات المفتاحية مدخلوك الاحتراف السيو الجزء الثاني. الدرس الثالث راح نزيدوا له الجزء الثاني، حتى انا على بالي باللي راح هذا الجزء يكون الجزء الثاني اللي راح يكون جزء طويل بزاف، اللي هو اللي قلت باللي لازم نديروه في جزء ثاني. الجزء الثاني راح نهضروا على الكلمات المفتاحية القصيرة الطويلة، نزيدو نهضروا شوية على الاستراتيجية، ونزيدو نهضروا تكملة تاع واش هدرت لكم هنايا، لأنه هنا هدرت لكم بزاف حوايج. هنا مثلا هدرت لكم على أدوات البحث السرية، لو كنا نهضروا عليها في الحصة القادمة إن شاء الله، خاطر ما كفاناش الوقت. على جالش الجزائريين مش ناجحين في الفريلانسر، مالقري عندهم الخبرة، تلقى واحد مصمم محترف كلش، بصح ما قدرش يجيب لي كليون، قد ما حاول يروح من ما يقدرش يجيب لي كليون، حتى ولا كان جاب لي كليون يخسر بزاف. على جلاش الجزائريين لا ينجحون في الفريلانس، وعلى جلاش اللي الغربيين ينجحون. مالقري كنت تروح تشوف واحد امريكي ولا واحد باكستاني تلقى عنده نفس الخبرة، والله بالك الجزائري هذا يكون عنده خبرة كبر في الديزاين. رجالش الاخر لاقي بلاصتو في سوق الشغل تاع الفريلانسر، والجزائري ما يقدرش يلقى بلاصتو. شو هو السبب؟ هل تتفقوا انه السيو هو السر، ولا كاين امور اخرى؟ مش المشكل في المستهدفين، انا شفنا مواقع فريلانسر خارجية وتعمل بلا مشاكل، وحتى هنا في الجزائر كاين اللي يحتاج من شخص ديزاين وماذا به يسلكو ويدي خدمة من عنده تصميم. على جالش مكانش هكذا موقع فريلانسر جزائري اللي تقدر تدخل ليه تكون عندك برك الخبرة وتنجح فيه؟ شو هو السبب؟ هل تتفقوا انه السبب زعما السيو؟ قولوا حنايا موقع فريلانسر، السيو تاع خوارزمية البحث مش دقيقة، دونك الناس ما يقدروش يوصلوا. وي السيو مي مش ديما السيو، لاني هدرت لكم على استراتيجية من استراتيجية الماركتينغ، كيما البلو اوشن والريد اوشن تاع الخروج من المنافسة، هذه ما تعلقش غير بالسيو، هذه استراتيجية اعلانية داخلة في الماركتينغ. يقول لك ما تحاولش تبيع لكل الناس، حدد الفئة المستهدفة تاعك بدقة. وانا في السيو هنا قلت لكم النوايا تاع باش تعرف تحدد الفئة المستهدفة. انت مرات تقدر تحدد الفئة المستهدفة، تقول لي مثلا نبيع كتاب على الطبخ، الناس المهتمين هم الناس اللي يطبخوا، معليش انت لازم تحدد الفئة المستهدفة تاعك. اسكو اللي يطبخوا اللي هذاك وين راح يتعلموا الطبخ، والله اللي يطبخوا اللي ديجا طباخين ماهرين راح تقدم لهم وصفات تاع طبخ جديدة، والله ما على باليش وصفات سرية تاع طبخ، مثلا كيف تخدم بيتزا بطريقة جديدة. اذا يولي السيو يلعب دور مهم، لانه الشخص اللي يعود راح يبحث على مقادير وصفة
شخص معين، والشخص اللي عود راح يبحث على طريقة صناعة أكلة معينة هو شخص آخر. لازم تفرقوا، كاين المبتدئ، المحترف، المتوسط. الكلمة المفتاحية تفلتري الأشخاص، وانتم لازم تعاونوا الخوارزمية باش توصلكم للناس اللي المهتمين صح. والأغلبية الناس فاشلين في الفريلانسر هنا في الجزائر لأنه ما يعرفوش كيفاه يوصلوا للكليون. وباه توصل للكليون لازم تعرف الكليون وين تلقاه. الكليون يبحث على كلمات مفتاحية معينة. اوكي، التوفيق خطر هو اللي يخليه بعيد عن المواقع الأولى. المهم إن شاء الله تكونوا استفدتوا من الدرس تاع اليوم. إلى لقاء آخر.